Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui avec une nouvelle recette qui est une boisson qui est très bonne et très rafraîchissante à base de grenade. On passe tout de suite aux ingrédients. Salam alaykoum jami'an, اليوم غنصاوبوا الوصفه ديال الرايبي كنتمنى تجربوها راه فعلا كتجي منعشه ورائعه. كنحتاجوا يطرو ديال اللبن رمانه هكذا نقيه طبيعة الحال اللي ترد اللبن من الأحسن أنه يكون ماشي اللبن البلدي اللي كيكون خفيف شوية وإنما اللبن نتاع الشرياني نتاع الحانوت داك المسدود يطرو. ألوغ كنديرو الرمان في المولينكس كنديرو معاه شوية ديال اللبن يتطحن شوية وكنديروه في الصفاية كنصفيو داك العضومة كنزيدو ما تبقى ديال J'ai mis l'équivalent d'une grenade qui est bien nettoyée avec un petit peu de lbn ou de lait fermenté. ممكن مشتو كنديرو غير شويه ديال اللبن مع داك الرمان وكنصفيو هكا نحيدو دوك العضومه كنوليو نردو في الخلاط النيت وكنزيدو ما تبقى من اللبن كنزيدو واحد جوج معالق كبار ولا ليكيفالون ديال 30 غرام ديال الحليب غبره واحد الياغورت اللي كيكون كريمي صافي وكنزيدو كاس ديال السيرو ديال الرمان صافي هادشي اللي كاين وكنطحنو وبالصحه والراحه. Donc voilà pour notre boisson ou raibi, on a besoin d'un litre de lbn, un verre ou l'équivalent de 125 ml de sirop de grenadine. On a besoin de 2 cuillères à soupe ou l'équivalent de 30 g de lait en poudre, un yaourt comme ça, crémeux. Et voilà, on mixe tout et on a notre boisson. Si cette recette vous plaît, n'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne si ce n'est pas déjà fait. Laissez-moi un commentaire, laissez-moi un like et à très bientôt sur ma chaîne. البنات المهم ما تردوش الى عجبتكم هذه الوصفه والمزيد من الوصفات انكم تدخلوا القناه ديالي راه كاينين وصفات اللي هما زوينين وغيعجبوكم. ما تردوش انكم تضغطوا على زر سابوني ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. خليوا لي لايك خليوا لي كومونتير قولوا لي كي جاكم رايبي واش زوين راه فعلا كيجي زوين ويستحق التجربه. شكرا على المشاهده وحتى الفيديو قادم بحول الله.